ال live. ما كانش ال réseau. نديرو le partage، نديرو le partage. Flexi flexi. ما كاش publicité بعد. يا صاحبي. Direct. ما كاش. هاي اسماعيل. اسماعيل. روح اسماعيل روح. بسم الله. تبع تبع صح راكو هكذا، كاين اللي ما مشي بال روحوا ما تقولوا بن واحد. Non، كيما رحنا انا انتيك. ناس دركا بن واحد. من هنا. 05. عبدو عندكم. الله يعيشك صحيح صحيح. نهضر معاه. Demandez لا لا. Demandez la CAF. هذا ما كان. Climatiseur قولوا من طاكسي. نهضروا على الماتش. الواحد. هيا يوسف طلقنا ال live طلق. Demandez la CAF نهضروا على الماتش. كوش خلوه يهضر. ايوا يهضر. وين هذاك الهداف؟ اهلا وسهلا بكم مشاهدينا الكرام من امام مقر اقامه المنتخب الوطني. ساعات قليله تفصلنا عن المباراة الهامة امام منتخب بوركينا فاسو ضمن ثاني جولات دور المجموعات، مباراة مهمة لرفقاء القائد رياض محرز لكسب نقاط الثلاث والتأهل رسميا إلى الدور المقبل. كما تشاهدون أجواء رائعة هنا في محيط الفندق، جماهير كثيرة حضرت لتشجيع الكتيبة الوطنية لتحقيق المزاد في مباراة اليوم والتأهل رسميا إلى دور ثمن النهائي. إذن معي جماهير الخضر، جماهير محاربي الصحراء. اذا مرحبا بك اخويا، منين جيتوا تشجعوا المنتخب الوطني؟ من سطيف مدينة عين المان. التيكيات اللي هنا راهم في الستاد راهم ما كانش مرة، ما كانش disponible سواء في ال plateforme ولا توال ستاد ولا في توال l'hôtel، راهم ما كانش les tickets، ما كانش حتى حاجة ticket disponible. لكن الاتحاد الجزائري برئاسة الوليد صادي دخل في المباراة السابقة، واليوم بحول الله سيتدخل وان شاء الله حيمد لكم. المرة اللي فاتت عطاونا التيكيات 200 ticket دخلوا بها الماتش الاول، مرة deuxième دوكا في الماتش تاعنا ال deuxième رانا توال l'hôtel من 8 تاع الصباح، راه واحد ما خرج لينا، واحد ما هضر معنا باه يمدونا les tickets. ان شاء الله ان شاء الله اليوم نهضروا على المباراة، مباراة قوية امام بوركينا فاسو.